البنات يجن ويسالن على سيارة مناسبه. اليوم جبت لكم من السازوكي الصانع الياباني سيارتنا. قرب شوية عليها. بالينو من الصانع الياباني، رقم بغداد، ضمان 5 سنوات. قرب لي على الوجه مالتها. سيارتنا سيارة متوفرة بكل الالوان. الالوان اللي عندي هذا اللون الفضي، عندي اللون الاحمر. شوفوا جمال الاطار، جمال الاشارات اللي موجودة بها. كاميرا 360 درجه، شوفني اياها. عندي دخول ذكي. افتر لي من هناك، افتر من هناك. عندنا المواصفات السياره، قريب علينا. تحكم جهتين، هاي تحكم جهتين بالمقود. هنا بلوتوث، اشارات صوتيه. هنا شوفوا داخل السياره. هنا عندي هنا اكو ايعازات. اول ايعاز عندي هذه، شوفوا التحكم اللي هي ال HUD عليه، راح ندوسها، راح نضغطها، اللي هي HUD، اللي هي راح تصير شاشة عرض. شكو بيانات هنا راح تعرضها هنا. ايضا ممكن اطويها، باوع، دست الدقمه، المزوله مالتها انطفت. عندي كاميرا 360 درجه، منها اتحكم بها. هاي الكاميرا، خلي باوع الكاميرا 300، شوفكم الكاميرا. هاي الكاميرا شلون تردون؟ باوع، تريد منها، تريد هاي الخلفي، هاي الامامي وجانبي، هاي هنا الحساس وكامله. هاي مالتنا سيارتنا اربع سرع. وهذا التبريد مالتي، باعوا هاي التبريد مالتي، تبريد جيد داخل السياره، تشوفون تبريد قطعتين. سيارتنا متوفرة في صاله عرض دياله، ضمان 5 سنوات، رقم بغداد، التسجيل مفتوح، البيع بالنقد وبالتقسيط. في امان الله.